أكثر من قولي يا مقلب القلوب والأبصار، ثبت قلوبنا على دينك. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، فإن القلوب تتقلب، القلوب تتقلب. هناك من فتن بنظرة، هناك من فتن بكلمة، هناك من فتن بشهوة، هناك من فتن بشبهة، وأنت في وقت قد كثرت فيه الفتن. فأكثر يا مقلب القلوب، يا مقلب القلوب، ثبت قلبي على دينك. أغلى ما تملك هذا الدين، أنت بلا دين ولا شيء، والله عصمة أمري، اسمها الرسول عليه السلام هكذا. فما أحوجنا يا أحبة أن نكثر الدعاء، أن يثبتنا الله على الدين حتى نلقاه. هذه حقيقة أعظم نعمة وأجل منحة، أن تثبت على الدين، وأعظم نصر أن تنتصر على شهواتك، وتنتصر على عدوك المبين الشيطان الرجيم، وتحافظ على دينك، وتعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك، وتستمر على ذلك حتى تلقى الله عز وجل. فطوبى لمن ثبت على هذا الدين، طوبى، طوبى له والله طوبى. اللهم ارزقنا يا أرحم الراحمين الثبات على الدين حتى نلقاك. اللهم إنا نعوذ بك أن نضل أو نضل، أو نزل أو نزل، أو نظلم أو نظلم، أو نجهل أو يجهل علينا. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء، ومن درك الشقاء، ومن سوء القضاء، ومن شماتة الأعداء، ومن غلبة الدين، ومن قهر الرجال. اللهم إنا نعوذ بك من سوء الفتن، ما ظهر منها وما بطن. يا مقلب القلوب، يا مقلب القلوب، يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك. اللهم أحينا على الإسلام، وأمتنا على الإسلام، وابعثنا يوم البعث على الإسلام غير هزايا ولا مفتونين. لا حول ولا قوة إلا بك، لا حول ولا قوة إلا بك، لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم ارزقنا حبك، وحب من يحبك، وحب العمل الصالح الذي يقربنا إلى حبك. اللهم ارزقنا الشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة، برحمتك يا أرحم الراحمين. نستغفرك اللهم لجميع الذنوب والخطايا، ونتوب إليك.